بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ صلی اللہ علی سیدنا محمد۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث۔ سبحان الملک القدوس رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ لا الہ الا هو الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد۔ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم۔ لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير۔ لا حول ولا قوة إلا بالله۔ أستغفر الله ربي وأتوب إليه۔ أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه۔ أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه۔ أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه۔ لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم۔ لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم۔ لا إله إلا الله رب العرش العظيم۔ سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر۔ لا إله إلا هو الحليم الكريم۔ لا إله إلا الله الحليم الكريم۔ سبحان الله رب العرش العظيم۔ سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم۔ لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير۔ لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد۔ لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين۔ الله لا إله إلا
هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم صلى الله على سيدنا محمد حسبنا الله ونعم الوكيل يا حي يا قيوم برحمتك أستعيذ سبحان الملك القدوس رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين لا إله إلا هو الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله.